والدتك مدفونة في وسط الطريق، ألا تقف وتسلم عليها؟ هذا قبر أم المؤمنين السيدة ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها وأرضاها، مدفونة هنا وحيدة رضي الله عنها وأرضاها قبل وصولك إلى مكة ب10 كيلو تقريبا، في منطقة تسمى زرف. هذا المكان الذي تزوج بها رسول الله صلى الله عليه وسلم في السنة 7 من الهجرة، ودفنت في نفس الموضع، حيث أوصت عندما أشعرت بالموت وهي قادرة راجعة من الحج أن تدفن في المكان الذي بني فيه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وكانت آخر النساء التي تزوجها رسول الله، وقالت عنها أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وارضاها: والله إن ميمونة أتقانا لله. تعالوا نشاهد قبر أمنا ميمونة رضي الله عنها. هذا الموضع هو قبر أم المؤمنين ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها وارضاها. السلام عليك يا أم المؤمنين، السلام عليك ورحمة الله وبركاته، طبت دار قوم المؤمنين، أنت السابقون ونحن إن شاء الله بك لاحقون، كتب الله لنا ولك العافية، وجمعنا الله بك وبرسول الله وبصحابة رسول الله وبأمهات المؤمنين، جمعنا الله بكم في جنات النعيم.